في عصرنا الحاضر تدخل الحامل إلى المستشفى للولادة وهي خائفة وقلقة ومتوترة، والسبب عدم ثقتها في نفسها وعدم سيطرتها على جسدها. هذا الخوف والتوتر سوف يسبب لها تقلص عضلاتها، وتقلص العضلات يسبب الألم، والألم يسبب الخوف من جديد. يحدث أحيانا كثيرة بسبب تقلص عضلات الحامل وعدم مرونة الأعضاء الأخرى التي تشترك في عملية الولادة أن تتعثر ولادة الحامل، فالجنين عليه أن يمر بعد خروجه من الرحم من الحوض ثم المهبل. يحاول المرور أولا من الحوض فلا يستطيع ذلك لأن الحوض غير مرن، وقد يكفي أحيانا أن يتمدد شيئا قليلا فينزلق الجنين من خلاله. لكن يخبرها القائمون على عملية الولادة بأنه لا بد من إجراء عملية قيصرية لإخراج الجنين وإنقاذه قبل أن يموت. السبب الرئيسي في ذلك قلة الحركة والتعود على الكسل والخمول. وتوضح عدة دراسات أن ممارسة بعض التمارين الخاصة بالحامل تسهل من عملية الحمل والولادة، وإن الأطباء عامة ينصحون كل حامل بممارسة هذه التمارين، ولا يكاد مستشفى الولادة يخلو من بعض الرسومات والصور التي توضح بعض هذه التمارين. وتوضح الدراسات أن مضاعفات الحمل وعدد الولادات القيصرية وتهتك الأنسجة أثناء الولادة يكون أقل عند السيدات التي يمارسنها بالمقارنة بغير الممارسات. هكذا يتضح لنا أهمية التمارين الرياضية للحامل. وبقي أن نعرف أن الكثير من هذه التمارين يشبه تماما حركات الصلاة وهيئاتها، وهذه بعض منها. أولا، تمرين ميل الجذع للأمام، هو تمرين يشبه الركوع في الصلاة وهذه هيئته. ثانيا، تمرين القرفصاء والقيام، وهو مشابه للنزول والقيام الذي يقوم به المصلي. ثالثا، هذا التمرين مشهور جدا في عالم تمارين الحامل وأكثر ما تنصح بممارسته، ويسمى وضع الصدر على الركبة، وهو كما يبدو بوضوح تمرين مشابه للسجود في الصلاة. رابعا، تمرين الجلوس والاسترخاء، وهو مشابه للجلوس في الصلاة. إنهم يذكرون أن لكل تمرين من هذه التمارين فوائد بدنية متعددة تعود على الحامل. والسؤال الآن، إذا كانت هذه التمارين المفيدة للحامل تشبه حركات وهيئات الصلاة، أفلا تحصل الحامل على هذه الفوائد نفسها إذا حافظت على أداء الصلاة؟ الجواب نعم بالتأكيد، خاصة إذا علمنا أن عدد مرات تكرار حركات الصلاة 5 أوقات في اليوم سوف يكون أكبر بكثير من عدد مرات تكرار هذه التمارين الرياضية. ولو أن الأطباء أو الذين وضعوا هذه التمارين يعلمون أن جميع الحوامل يصلين هذه الصلاة لما وجدوا حاجة في وضع هذه التمارين، ولا اكتفوا بنصح الحامل بالمحافظة على الصلاة، ولا أخبروا الحامل بأن صلاتها تغني عن هذه التمارين التي لو مارستها فإنها لن تمارسها 5 مرات في اليوم كما تفعل مع الصلاة. ولكن الذين اشتهروا بأنهم وضعوا هذه التمارين هم من غير المسلمين، وأكثر التي يمارسنها هن من غير المسلمات، أي ليس لديهن هذه الصلاة حتى يؤدينها ويكتفين بها. إذن فملجأهن الوحيد هو هذه التمارين والتي ينصحهم بها أطباؤهم. أما المرأة المسلمة فلديها هذه الصلاة التي أنعم الله عليها بها، فهي إذا حافظت عليها عبادة لله عز وجل فسوف يكون فضل الله عليها عظيما بأن يعجل لها في الدنيا بفوائد بدنية كبيرة تكسبها بطريقة تلقائية وتنفعها في حملها وولادتها وبعد طهارتها من النفاس، فضلا عن المنافع والأجر العظيم في الآخرة.